السلام عليكم واهلا بكم في فيديو جديد وسيكشن جديد من كورس انفورميشن جاذرينج جمع المعلومات. في السيكشن الرابع ده هنتكلم عن اداة مالتيجو. طبعا الاداة دي كبيرة جدا وهنشرحها على كذا فيديو، لذلك مش كله هينزل على اليوتيوب. طيب هتدخلوا على المنصة عندنا وهتلاقوا كورس الانفورميشن جاذرينج او جمع المعلومات نزل اهو. لسه ما حطناش فيه اي محتوى، وانضم 22 طالب هيدخلوا مش هيلاقوا حاجة، ولكن اثناء استماعك للفيديو ده على اليوتيوب فانت هتلاقي كل المحتوى ده ان شاء الله نازل. المالتيجو اللي احنا بنصوره اوريدي دلوقتي، والانماب اللي هنصوره بعد مالتيجو على طول. طيب وفي الفيديو ده ان شاء الله هنتكلم عن عمل انستليشن او تحميل للأداة. طبعا احنا بنستخدم او هنتعامل في الكورس ده مع اللينكس، تمام؟ الفي ام وير بتاعنا ونظام اللينكس. عشان نحمل الأداة بنروح على القائمة دي، وفي سيكشن الانفورميشن جاذرينج اوريدي هنلاقي الأداة عندنا اهي. انت في الطبيعي لو اول مرة تستحملها او تستخدمها هتلاقي جنب كلمة مالتيجو كلمة انستولر جوه قوس. اول ما هتدوس على مالتيجو هيفتح لك تيرمينال وهقول لك do you want install مالتيجو، فهتدوس على حرف الواي ثم انتر وهتكتب باسورد النظام بتاعك. هتبدأ تنزل. في المرة التانية هتيجي تدوس على الأداة على طول، تمام؟ هتبدأ ان الأداة تفتح معاك. زي ما انتم شايفين الأداة فتحت معايا بدون عملية التسجيل. ليه بدون عملية التسجيل؟ طبعا وصولك للكورس ده فده معناه ان انت مش محتاج تتعلم ازاي تسجل سواء في موقع او سواء في أداة، ولكن الليبل تسجيل الدخول الخاص بالأداة دي ممكن يكون اول مرة تشوفه، فانا هوريهولك عشان تعرف تتعامل معاه. انا هستخدم مالتيجو بس للشرح ازاي تثبته، بس في الطبيعي احنا هنستخدم لينكس، لكن هنا انا هعرفك ازاي تعمل تسجل في الأداة ذات نفسها. طيب انا هنا بستخدمها على نظام وهمي ويندوز فيرتوال ماشين. هل انت لازم تعمل كده؟ لا، احنا قلنا هنستخدمها على لينكس. اول ما تفتح معاك على اللينكس هتجيلك الواجهة دي زي ما انتوا شايفين كده، عند السي في فري ثم رن. اكسبت ثم نيكست. هنا بقى في اللوجن هيقول لي حط الايميل والباسورد. لا، هنعمل ريجستريشن اللي هو هندخل هيحولنا على موقع الكتروني هيخلينا نعمل فيه تسجيل دخول، تسجيل حساب، باسورد ويوزر نيم بالايميل زي ما انتوا شايفين كده يا شباب. هنعمل ايميل والاسم وباسورد، وبعدين نرجع هنا ونحط نعمل لوجن مرة تانية، تمام؟ دي هتعيد اللوجن، تمام؟ هتعيد تسجيل الدخول، وكل دي حاجات هتعمل لها نكست والأداة تبدأ ان هي تدخل معاك على طول. وبس يا سيدي، ده كان طبعا مش محتاج اقولك انك لازم تسجل عن طريق جيميل حقيقي، ما تستخدمش الجيميلات الوهمية، تمام؟ وطبعا بعد ما تخلص عملية التسجيل هتبدأ تفتح معاك الأداة بالشكل ده على اللينكس. تجهزها بقى وتدخل تتفرج على الفيديو الجاي على منصتنا، منصة TWM3. هسيب لك لينك المنصة والكورس كامل تحت لينك الفيديو ده على يوتيوب. لحد هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. سلام. السلام عليكم واهلا بكم في بارت 2 من أداة مالتيجو. في الأداة دي ان شاء الله نعرف ازاي بيتم التعامل مع الأداة دي، ولكن قبل الشرح والتعمق في تفاصيل تعالوا نفهم نظرة مبدئية عن ازاي الأداة بتقدر ان هي تجمع معلومات. ندخل على ديموغراف بسيط كده. الديموغراف ده بيتكلم عن جمع معلومات عن إيلون ماسك.
طيب هنا بيقول لك ان الشخص ايلون ماسك قدر يجيب مثلا الاداة، قدرت تجيب حساباته وبوستاته وصفحاته على السوشيال ميديا. مش بس كده، لا احنا عندنا الموضوع اعمق من كده شوية. احنا نقدر نجيب الموقع، الايميلات، الدومينات الخاصة بيه وبشركاته، الموظفين اللي عنده ارقام تليفوناتهم، اماكنهم، السب دومينز بتاع المواقع بتاعته. فالموضوع كبير وعميق شويه، ولكن ده ديموغراف بسيط كده بشرح لك ان العمليه بتتم ازاي قبل ما نبدا ان شاء الله. تمام قشطه. طب يا شباب، عشان نعمل القائمه اللي شفناها دي عندنا طريقتين. طريقه مانوال، يعني احنا نجمع معلومات عن كل حاجه عايزين نجمعها ونبدا نربطها ببعض، وعندنا طريقه اوتوماتيك. وفي الفيديو ده ان شاء الله هنشرح الطريقتين. هنبدأ ان شاء الله بالطريقة المانيوال. بداية احنا عايزين نفتح صفحة نيو زي ما انتم شايفين كده. يبدأ يجيب لي الصفحة البيضة دي وقائمة كبيرة جدا من الأوامر. طيب نصغرها بس كده، انها القائمة كبيرة جدا. طيب احنا لو قعدنا سنة ماشي. احنا كده خلصنا دي كلها الكاتيجوري اللي احنا نقدر ندخل ونجمع معلومات عن الفيكتيم بتاعنا او الشخص اللي احنا عايزين نجمع عنه او التارجت عموما. فاحنا عندنا اللوكيشن، وعندنا ارقام التليفونات، مالوير، الايميلات. فناخد الموضوع واحدة واحدة ومش عايزين نسبح. احنا هنبحث مثلا زي ما اتكلمنا عن تسلا، فانا عايز ابدأ بالويب سايت. ابدأ اسحب كده الويب سايت هنا. تمام، وتكتين وهكتب ثم انتر tesla.com ثم انتر، او نقدر ان احنا ندوس هنا كده عليها ثم اوفر فيو بروبرتي، وندخل على الويب سايت كده. ونقدر ان احنا نعدل من هنا او كليك يمين او ضغطتين كده، ونقدر ان احنا برضو نعدل اسم الموقع من هنا. طيب احنا كده جبنا اول معلومة عن الموقع او جبنا الهدف او التارجت بتاعنا. طيب احنا كده جبنا اول معلومة اللي هو التارجت. تمام. الموقع ده ليه اي بي، فنقدر نجيبه من خلال التيرمينال عندنا بينج جاب لنا الاي بي اهو، كنترول سي. كوبي، كنترول شيفت سي، ثم هنيجي هنا وهي هنكتب اي بي ادرس. واي بي ادرس نسحبها تحت كده، وكنترول في، وده تاني معلومة. نبدأ بقى ناخد سهم كده عشان نعرفه ان ده الاي بي الخاص بالموقع ده. وهنا الليبل ممكن نكتب اي بي تسلا ثم اوك. ممكن نغير الكلر الخاص بالسهم مثلا اوك كده. دي كده اول معلومة جبناها عن الموقع عندنا، عشان بس نعرف ان تسلا ده الاي بي ادرس الخاص فيها. طبعا عايزين نضيف معلومة تانية. هي الفكرة بس ان احنا ازاي هنعمل الدياجرام المانيوال ده. فعايزين نعمل مثلا شخص، عرفنا ان الشخص ده موظف في نفس الشركة التارجت، فبيرسون.
طيب احنا لو عرفنا ان في شخص ما هو موظف في الشركة دي وعايزين نضيفه في نفس الدياجرام، عندنا برضو في السيرش بيرسون، نبدأ نسحبه كده، نسحب كده يعني نسميه اي اسم زي مستر جون. برضو نفس الفكرة، نسحب سهم عليه كده، واحنا عرفنا ان ده موظف employer. غير السهم زي ما احنا عايزين اوكي تمام. ممكن كمان نجيب رقم تليفون او نوع تليفون الموظف من الشركة او رقم التليفون الخاص بالشركة. فبرضه نبدأ ان احنا نبحث عن الفون، موبايل فون زي ما انتوا شايفين كده. ممكن لو احنا معانا رقم التليفون نكتبه، اي رقم تليفون طبعا بس للتوضيح. اي رقم كده وخلاص. ممكن يكون رقم التليفون ده مش خاص بالشركة، او ممكن يكون رقم التليفون خاص بالموظف ده. فاحنا نقدر ان احنا نسحب سهم كده من الموظف لرقم التليفون عشان نعرف نكمل الدياجرام بتاعنا. ونكتب اسم مثلا فون امبلوير، تمام. ونسحب سهم عليه كده كده، مش لسه ساحبين. زي ما انتوا شايفين كده يا شباب. طيب احنا ممكن برضو نجيب شخص تاني، بيرسون، نجيب شخص تاني. ثانية واحدة كده. نشده هنا. ايه ده، هو مبيشدش ليه؟ والشخص ده هو مالك الشركة اللي هو إيلون ماسك. ونسحب سهم كده ونقول مثلا انه هو الاونر او مالك الشركة، اونر. مش شرط بقى الالوان. ممكن بقى ايلون ماسك ده كشخصية نجمع عنه معلومات تانية زي رقم التليفون، الفون. ممكن مثلا الهوم، تمام. ممكن الاي بي اللي هو بتاع التليفون بتاعه. فنسحب الاي بي من التليفون، نسجل اي حاجة بس كده احنا بنقول ايه شرح. وايلون ماسك ده صاحب رقم التليفون، بنعمل اي حاجة للشرح كده، وصاحب ولقينا بيته يعني كده. احنا جبنا الشركة وجبنا المالك بتاعها وجبنا رقم التليفون وجبنا عنوان بيته اللي هو البيت، وجبنا الاي. ممكن كمان نجيب اللوكيشن ونحطه تحت البيت كده، نربطه بالبيت او نربطه بالشخص مباشرة، تمام. بس يا شباب هي دي فكرة الدياجرام الاوتوماتيك
هي دي قصدي فكرة الدياجرام المانوال اللي احنا بنعمل كل حاجة بايدينا. تمام كده. بس يا شباب لحد هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو عشان ما نطولش عليكم، وفي الفيديو الجاي ان شاء الله هنشرح الدياجرام او الجمع الاوتوماتيك. سلام واشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم واهلا بكم في فيديو جديد، الجزء الثالث من أداة مالتيجو. الفيديو اللي فات اتكلمنا عن التجميع المانوال، الفيديو ده ان شاء الله هنتكلم عن التجميع الاوتوماتيك. طيب زي ما انتم شايفين كده نيو، نعمل ملف جديد وهنبدأ ان شاء الله نشتغل على ويب سايت او دومين مثلا. الفيديو اللي فات اشتغلنا على الويب سايت، نغير بقى وهنشتغل على tesla.com. تمام يا شباب، تمام جدا. طيب لما نيجي ندوس كليك يمين على الدومين عندنا فبيظهر معايا قائمة الران ترانسفورم. في القائمة دي انا بيكون عندي كل الادوات اللي اقدر استخدمها. عندي الدي ان اس والانتيتي بروبرتيز، وعندي الدومين اونر مالك او ملاك الدومين، وعندي اكسبلور، وعندي الفاين انتيتي بروبرتيز. لما ندخل كده عليها نلاقي كل اللي احنا عايزينه ده، اي بي ادرس والدومين وشوية معلومات مثلا الجي بي اس. كمان نقدر ان احنا ندخل عليها نقول له كده all transforms زي ما انتم شايفين كده كل الترانسفورم مع بعض، ونقدر نبحث من هنا مثلا عن الاي بي زي ما انتم شايفين كده وندوس عليه، هيبدأ ان هو يعمل لي فحص او بحث للاي بي ادرس الموجود على الدومين زي ما انتم شايفين كده. كمان ممكن نعمل بحث عن الدي ان اس او السب دومين اللي هي الدومينات المتفرعة من الدومين الاصلي. دي ان اس. طيب هو هنا بيقول لي ان ما عنديش اكسس، لان انا هنا بيقول لي ما عنديش اكسس لان انا النسخة بتاعتي نسخة مجانية، فما عنديش اكسس او صلاحية ان انا اخد المعلومة دي. تمام، ممكن نجرب اي حاجة تاني. حاجة زي كده مثلا ظهرت لنا اهي، دي معلومة مجانية اهي. طيب هنا جاب لي الاي بي هات الخاصة بالدومينات الفرعية. بعتذر عن التقطيع لان في دوشة رهيبة برا البيت، انا اول مرة اسجل في الوقت ده اصلا بدري قوي. كمان ممكن نبحث عن الايميل ادريسز. انا ما اعرفش دي كمان هتبقى مدفوعة ولا ايه دنيتها. في ايميل ادرس from whose info ايميل ادرس using search. تمام، طلع لنا ايميلات او الايميل الادرس الخاص بالاشخاص اللي تحت او اللي شغالة في الشركة. طبعا كل دي يعني معلومات بتبقى اوريدي معروضة وهو بيعمل لها تجميع. تمام. طيب ممكن برضو نبحث عن الفون نمبر. وعندنا الفون نمبر ممكن ل from من الهويز انفورميشن، وكمان من السيرش انجين والبروبرتس. احنا هنستخدم الهويز اللي هي معلومات. جاب لنا ارقام التليفونات الخاصة بالشركة، والمعلومات دي زي ما قلنا public وهو عامل لها تجميع. نفس الفكرة بتاعت الشير لوك اللي احنا اتكلمنا عليها في الأداة الأولى أو أول فيديو. لحد كده نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا.
خدنا كده الاوتوماتيك وخدنا المانوال، وفي الفيديو الجاي هنتكلم عن استخدام الادوات الجاهزة داخل الاداة ذات نفسها. تمام. مش عايز اطول عليكم، حلو اوي لحد هنا. سلام، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم واهلا بكم في فيديو جديد، الفيديو الثالث من اداة مالتيجو. طيب في الفيديو ده هنستخدم، او في الجزء ده هنستخدم حاجة اسمها ماشين. الماشين ده بتحدد لنا معلومات مرتبة ومجهزة. طيب بدل الشرح النظري ندخل على العمل على طول. في الدومين هنستعين برضو بتسلا. تمام كده يا شباب، وهنيجي عند الماشين ونقدر ان احنا نعمل ران من هنا. نستخدم فوت برنت 1 أو 2 أو 3، وكل طبعا ده عن الدومين، هنا في عن البيرسون، ولكن كل اختيار من الاختيارات ده بيكون محدد. يعني الاختيار مثلا الفوت برنت 1 بتكون معلومات متاحة اوريدي. الفوت برنت 2 برضو معلومات ادق او اكتر. تمام، ولكن مش يعني بيزك زي ما انتم شايفين. الاولى بيزك، التانية ميلد، والتالتة محتاجة ان انت تكون عندك نسخة مدفوعة عشان تديك معلومات محدش يعرف عنها اي حاجة. تمام. وفي كمان معلومات اهو عن البيرسون او شخص، الايميل ادرس. طيب احنا نستخدم فوت برنت 1، نقدر نتبعها من هنا ثم نيكست. هنحط اسم الموقع اللي احنا لسه كاتبينه تسلا، او نقدر ان احنا ندوس على كليك يمين، وفي الران ترانسفورم عندنا اللهم صل وسلم وبارك الماشين اهي. اخر حاجة، اخر تحديد زي ما انتم شايفين كده، هندوس على الماشين ثم نقدر نختار الفوت برنت مثلا 1. فزي ما انتم شايفين كده قدر يطلع لنا ايميلات والدومين، وقدر يطلع لنا الموقع الرسمي والاي بي هات اللي تحت الموقع الرسمي. طيب في معلومات اكثر دقة مثلا او اكتر، عايز اطلع معلومات اكتر، نخش على الفوت برنتو. تمام، هيبدأ ان هو يطلع لنا معلومات اكتر. الرسائل اللي بتظهر ده يا شباب بيكون معلومات بتحتاج نسخة بتكون معلومات محتاجة نسخة مدفوعة. تمام. بالنسبة لفكرة النسخة المدفوعة فممكن نتكلم فيها عن فيديو تاني، اجيب لكم النسخة المدفوعة واقدر اعمل ايه بالنسخة المدفوعة دي. طيب يا شباب، المعلومات دي بتفيد الناس اللي شغالة في الباج بونتي وفحص المعلومات والثغرات. طيب لو انا دلوقتي عايز اعرف كل معلومة من دي بتاعت ايه، وانا اصلا واحد مش شغال في الباج بونتي، فبعمل ايه؟ بعمل زوم اوت كده. تمام، ويبدأ يجيلي تحت زي ما انتوا شايفين ان اللي باللون الاخضر ده ويب سايت، ومجرد ما احدد عليه كده ونيجي على الاوفر فيو شايفين مدينا عنه المعلومات. اللي باللون الازرق ده دومين، اللي باللون الازرق الفاتح ده ايميلات ادرس، واللي باللون الاصفر دي اي بي ادرس، وبرضو الاصفر اي بي ادرس. تمام يا شباب. تمام، معلومة زي دي برضو هتفيدنا جدا لو انت عايز تعرف كل معلومة بتعمل ايه او بتاعت ايه بالظبط وايه وظيفتها. طيب تعالوا نجرب الفوت برنت الثالث. تمام، فوت برنت 3. هنا بيقول لنا ان احنا عايزين المعلومات عن الريكورد ده، هنقول له طبعا نيكست.
كل دي معلومات هتجيلنا باستثناء حاجات لازم تكون مدفوعة عشان تحصل عليها. تمام، كل دي معلومات هتنزل لنا. نيكست. هنبقى نتكلم عن النسخة المدفوعة دي ان شاء الله قريب. شايفين كبر لنا حجم المعلومات اللي بشكلها كده ايه مرعب. لسه كمان بيبحث يطلع لنا معلومات اكتر واكتر. عايزين نعرف المعلومات دي خاصة بايه بالظبط. هنبدأ زي ما قلنا كده. شايفين نطلع لك الموقع ذات نفسه الرسمي منه دومينات واي بيهات فرعية. مرعبة الأداة دي يا جماعة، مرعبة. المهم هنعمل كده برضو زود لنا في الويب سايت والدومين والاي بي والايميلات والدي ان اس نيم اللي هو الايميلات او الدومينات المتفرعة من تسلا. تمام، زي مثلا امازون في دومين منه متفرع لامازون ايجيبت، امازون اي اللي هو بتاع الامارات السعودية، نفس الفكرة كده. تمام. السلام عليكم واهلا بكم في اخر فيديو في اداة مالتيجو. طيب انا جاي اقول في الفيديو ده ان الاداء اكبر بكتير من اللي احنا اتعلمناه. اللي اتعلمناه هو تقريبا لا يتخطى نص ساعة، اي لا يعادل 1% من حجم الاداة. ولكن ده مش كورس مخصص لمالتيجو، فبالتالي احنا هناخد من كل اداة من الادوات الكبيرة ازاي بس نتعامل معاها، وبعدين انت اللي هو برسم لك الطريق وانت تبدأ تبحث وتمشي عليه، سواء على يوديمي، سواء على كورسيرا، سواء على اليوتيوب. هتلاقي كورسات كتير سواء مجانية او مدفوعة تكلمك عن الاداة. بس النهاردة احنا جايين نتكلم عن الترانسفورم لما اتكلمنا عنها في الفيديوهات اللي فات كانت بتبقى محددة اللي هو الديفولت، لكن احنا نقدر ننزل ترانسفورم بنفسنا. زي مثلا هنيجي على البلان ونختار مالتيجو كوميونيتي. تمام، ده معناه ايه؟ ده هيجيب لي كل الترانسفورم الفري اللي انا اقدر استخدمها. فاهمين الفكرة؟ يعني كل دي ادوات انا اقدر استخدمها فري. تمام، عندنا جوجل سوشيال نتورك دي هننزلها. تمام، هندوس على انستول وبعدين يس. اداة زي دي بتجمع معلومات عن السوشيال نتورك الموجودة على جوجل وبتجمعها لك. تمام، نيكست وفينش. طيب في برضو أداة تانية يا شباب، احنا بس هنتكلم كده عن الأدوات البسيطة، مش عايزين نتعمق. سوشيال لينك اهي، شدن. يا سلام يا سلام على شدن وتين. يا سلام، حاجات كده الواحد لما بيرجع بالذاكرة وهو بيتعلم، لما الواحد يتعرض على المعلومات دي لأول مرة بيحس نفسه the best of the hacker. طيب نيجي هنا مثلا في السيرش ونبحث عن أداة حلوة جدا اسمها ايه موفي مثلا. موفي داتابيس ثم انستول. الأداة دي بتعمل ايه للديتيلز؟ طيب انستول. والله يا شباب الأداة دي بتعمل ايه؟ بكل بساطة الأداة دي بتحط فيها اسم اي ممثل ويبدأ يعمل لك جمع معلومات عن الممثل ده. كل معلومات واي معلومات انت تتخيلها. فاهمين الفكرة يا شباب؟ ان انت طالما حاطط الموضوع في دماغك وعايز تتعلمه هتلاقي هنا جمع بيانات عن اي حاجة وكل حاجة تتخيلها هتلاقي. بس انت دور وتعلم، ما تقفش عند كده، لان زي ما قلت لك انا مديك بداية الطريق. لو لقيت طلب على ان الكورس يكون نستخدم فيه الاداة او الجزء المدفوع ممكن نضيف، لكن انا معرفش الدنيا، لسه نخلص الكورس الاول وبعدين نشوف الموضوع ده.
لو بحثت على يوتيوب على فيديو او فيديو ايه، لو بحثت يوتيوب عن اداة مالتيجو هتلاقي في فيديو ساعة بالظبط. الفيديو ده جامد، اتفرج عليه وتعامل معاه. هتشوف ازاي تقدر تتعمق شوية في الموضوع، وكل اداة كذلك تاخد مني الفكرة وبعدين تروح تطبق عليها عشان تعرف اكبر واكتر الاداة دي بتعمل ايه. بس لحد هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو ونهاية الاداة بتاعنا. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.